كانت طويلة من قلب الدفاع، وضح الزايدي غير متسلل، تمهيد ولا اروع، با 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 با، كره ممتازه، روعه كانت التمريره واللمسه الراسية من وضح الزايدي. اوه، يحطها في الشبكه، في الجول ايوب شعبان. كره وتسديده كانت قوية جدا. اولمبي بن خضر الى حمدلوني، خطيرة للترجي، ممتاز حمدلوني، مر يعدي، خطيرة كره من حمدلوني، فرصة التعادل، جول! هدف التعادل ياتي من انيس البدري. الترجي يعدل الكفه. من هو؟ من غير يعني تفكير، من غير اي كلام واي حديث، حمد الهوني في الصناعة وانيس البدري في نقاط الحوافز. وكرة مرفوعة وخطيرة، جول! هو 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 انيس البدري مرة ثانية يضرب ويظهر هنا في بنقردان مع ظهور أحباء وأنصار الترجي في استاد 7 مارس. من غيره؟ بدر الترجي، بدر المكشخة، بدر باب سويقة، اليوم يضوي هنا في سماء بنقردان.